السلام عليكم مرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فيديو نيميرو 15 بالنسبه لا فيسكاليتي 2020. بالنسبه لهاد لا فيديو ان شاء الله غنشوف معكم ثلاثه ديال الحوايج: لا récupération de la TVA, les éléments exclus de droit de déduction et les modalités de déclaration اللي كاينين. كما شفنا في لا فيديو اللي فات ان لا فورمول باش كنحسبوا لا TVA دو هي TVA exigible moins TVA déductible sur charge. يعني هنا شنو كندير لا récupération de la TVA sur les charges ou la récupération de la TVA sur les immobilisations, plus ou moins de régularisation là qu'on normalement l'épisode numéro 17, Inch'Allah, moi le crédit de la TVA de la période P-1, la période اللي فات. maintenant هاد la facture d'achat فيها واحد la TVA récupérable. هاد la TVA récupérable واش كاين دي كونديسيون ولا ما كاينش دي كونديسيون باش نريكوبيري؟ كاينين دي كونديسيون، وهادوك لي كونديسيون ان شاء الله غادي نشوفو في هاد لا فيديو شنو هما لي كونديسيون باش نقدر نريكوبيري لا TVA sur les charges ولا sur les immobilisations. بالنسبه لي كونديسيون كنقسمو جوج ديال الاقسام، كاين عندي لي كونديسيون دو فورم وكاين لي كونديسيون دو فون. بالنسبه لي كونديسيون دو فورم كاين عندنا كونديسيون وحده، هنا عندنا لا كونديسيون يعني كونديسيون وحده. Pour pouvoir récupérer la TVA, celle-ci doit figurer de façon distincte sur la facture. يعني باش نقدر نريكوبيريها خاص ديك التيفيا تكون مكتوبه في واحد لا فاكتور داشا، يعني كيكون يعطيني داك لو فورنيسور فاكتور داشا كيكون فيها لوغ تاكس لا تيفيا اي لو مونطون تي تي سي. يعني لا فاكتور بالنسبه لي زاشا اي لي سيرفيس اكيزي سور لو مارشي ناسيونال، les quittances de douane délivrées aux importateurs en cas d'importation. هنا مثلا شريت انا السلعه في المغرب كنشد واحد الفاكتور من عند الفورنيسور ديالي، وداك الفورنيسور كيكون مبين ها هو لور تاكس، هي تي في هي تي تي سي. ولكن ملي كنشري انا على ليترونجي، مثلا ملي كنشري مثلا البرتغال وكنشري السلعه كنجيبها كندخلها للمغرب، كنشريها من عند داك الفورنيسور ديال البرتغال كنشريها باور تاكس ما كتكونش فيها تي في. ولكن اون فوا كتوصل للدوان كدير ديدوالمون ديال لا مارشانديز، وهنايا كيعطيوك واحد الكيطونس. فهاديك لا كيطونس كتكون ما بين داك اللي كنسميو حنا الديوانه، كيكون واحد لابارتي ديال تيفيا. هنا كتقدر تريكوبيري تيفيا ابارتي ديال ديك لا كيطونس ديال لا دوان. بالنسبه لا ليفريزون ا سوا ميم، انا مثلا كسوسيتي بنيت شي كونستركسيون بور موا ميم، يعني هنايا فاش كنسالي كنصاوب واحد لا فاكتور ديال لا ليفريزون ا سوا ميم، وسور لا باز ديال هاد لا فاكتور كيكون لو مونطو ديال لا تيفيا اللي كندير عليه لا ريكوبيراسيون. بالنسبه لي كونديسيون دو فون اشنو هما؟ عندي ثلاثه ديال لي كونديسيون برينسيبال. اول كونديسيون هي ان لو بيان او لو سيرفيس ايون سوبورتي اون تيفيا déductibles doivent participer à une opération imposable. كما كتعرفوا ديجا شفنا لي ناتور ديال لي زوبيراسيون اللي كاين عندنا اوبيراسيون امبوزابل، كاين عندنا اوبيراسيون اور شون دابليكاسيون، كاين عندنا exonéré avec droit de déduction وكاين عندنا exonéré sans droit de déduction. يعني باش انني نقدر ندير لا ديدكسيون خاص نكون كندير واحد لاكتيفيتي اللي هي امبوزابل، يعني سواء تكون امبوزابل سواء تكون exonéré avec droit de déduction. هادو كيكون عندي الحق انني نريكوبيري لا تي في. ولكن الا كنت في واحد لاكتيفيتي اللي هي اور شون دابليكاسيون ولا exonéré sans droit de déduction ما كيكونش عندي لو droit de récupération de la TVA. بالنسبه لا دوزيام كونديسيون اللي هي لو ديكيسمون يعني لو بايمون. Le paiement, le droit de déduction prend naissance avec le paiement de la facture, surtout في le régime encaissement. بالنسبة للريجيم ديبي كتزاد واحد الحاجة مع l'encaissement, soit l'encaissement définitif, soit effet de commerce accepté. هنا troisième condition اللي هي ديلي دانون، الديلي ديال العام. دابا لا فاكتور قلنا ملي كتخلص اون فوا كتخلص لا فاكتور، مثلا انت كاين عندك لا فاكتور كاين بيس جوستيفيكاتيف وكدير واحد لاكتيفيتي امبوزابل وخلصتي لا فاكتور ديالك، يعني هاد الكونديسيون دابا حتى هنايا مجموعين، ولكن ما ريكوبيريتش نسيت عندك المده ديال العام انك تريكوبيري. مثلا لا فاكتور ديالك كانت مثلا في جونفي 2020 شهر واحد، ابخي تخلصات في شهر 6، يعني ابارتير من شهر 6 ديال 2020 حتى شهر 5 ديال 2021 كيكون عندك لو دروا دو ريكوبيراسيون. ولكن الا فتي المده ديال العام مرت لهادشي التي في ديالك كتموت، ما كيبقاش عندك لو دروا انك تريكوبيري ديك لا تي في. هادشي بالنسبه لي كونديسيون. بالنسبه هنا ديزولي راه ماشي لا بيريوديسيتي، هنا راه لي زيليمون اكسكلو دروا ديديكسيون. بالنسبه لهاد الديابو لي زيليمون اكسكلو دروا ديديكسيون ديجا بالنسبه لهاد الارتيكل اللي كيهضر على هادشي هو الارتيكل 101 بالنسبه لي كونديسيون ديال لا ريكوبيراسيون ديال لا تي في. وبالنسبه لي زيليمون اللي هما اكسكلو دروا دو ديديكسيون كاينين في الارتيكل
106 du code général des impôts acquis. عندنا les biens et les services non utilisés pour le besoin de l'exploitation. يعني أي حاجة اللي عندها كاركتير بيرسونيل عطاك شي تمرين فيه شي لعبة سمعتي فيها بيرسونيل في لا تي في اوتوماتيكمون راه ما كايناش لا ريكوبيراسيون دو لا تي في راه ديك لوبيراسيون اكسكلود دروا ديديكسيون يعني ما عندكش الحق ريكوبيري لا تي في على هذيك لوبيراسيون. Les biens et les services pour lesquels les bénéficiaires ne disposent pas des factures comportant les mentions légales. يعني ماشي بالضرورة تكون فاكتور، خاص تكون فاكتور يكون فيها لي مونسيون ليغال، يعني يكون فيها لي سي او. شنو هو لي سي او؟ ليدونتيفيون كومان دو لانتربريز، يكون فيه ديال الكليان وديال الفورنيسور. بالنسبة للفورنيسور خاص يكون فيه لي اف ديالو، يكون فيه لا سي ان اس اس، يكون فيه لا تاكس بروفيسيونيل، تكون لا دات، يكون الكاشي. يعني كاين بزاف ديال لي مونسيون خاصهم يكونوا في الفاكتور باش تكون كتريسبكتي لي مونسيون ليغال. بالنسبه لهذه غتنفعكم ان شاء الله تمشيو ديروا دي ستاج. انا بو لو كور راه ما يعني لا بروف ما كيعطيوكمش لي بيس، يعني كيعطيك اوبيراسيون انت كتخدم عليها ديريكت. لي برودوي بتروليير نون اوتيليزي كوم ماتيير بروميير، يعني كتعرفوا ان مثلا الغازوال لي سوسيتي كيشريو على جوج ديال لي بيزوان، سوا كيكون ماتيير بروميير كيكون داخل كيخدموا به دي ماشين دو برودكسيون، سوا كيخدموا به مثلا الغازوال بالنسبه للترونسبور دو بيرسونيل. ملي كيكون هاد الغازوال ولا البترول ولا لي كومبيستيبل ما داخلينش كوم ماتيير بروميير، راه ما عندكش دروا دو ريكوبيراسيون دو لا تي في. يعني مثال ديال الغازوال ديال ترونسبور دو بيرسونيل. لي كادو بوبليسيتير، لي كادو عفوا لي كادو على كليونتيل. بالنسبه لي كادو على كليونتيل هما اكسكلو دروا دو ديكسيون. يعني شنو هو دروا ولا كادو على كليونتيل؟ هو مثلا الكليان ديالك كتشري مثلا اجندا ولا كتشري سيلوات ولا كتكتب فيهم لا مارك ديالك وكتعطيهم للكليان ديالك. هذا اكزومبل فيه كادو صغير، كما انه بوسيبل يكونوا مثلا تليفون، بيسي، اي حاجه تعطيكم كادو ما كيكونش فيها لو دروا دو ريكوبيراسيون دو لا تي في. لي فري دو ميسيون دو ريسبسيون ديبيرجمون دو ديبلاسمون او اوتر، يعني اي حاجه داخله في هذا النطاق ديال لي ميسيون لي ريسبسيون، ليبيرجمون لو ريستوراسيون، هادو كاملين ما عندكش الحق تريكوبيري عليهم لا تي في. لاكيزيسيون دو لا فواتور دو توريزم، ملي كتشري واحد فواتور دو توريزم لو بيرسونيل ديالك، سواء ديريكتور كوميرسيال سواء ماركتين سواء ادمينستراتيف سواء فينونسي، هادو كاملين ما كيكونش عندك. ملي كتشري هاد فواتور دو توريزم ما كيكونش عندك لو دروا تريكوبيري لا تي في. les achats en espèces, les achats en espèces dépassant 5000 TTC par jour par fournisseur ou 50 000 dirhams par mois par fournisseur. بالنسبه لهذا خاص يكون اكزرسيس باش تفهم هذا خاصك اكزرسيس، والاكزرسيس غتلقاه لتحت في لا ديسكريبسيون غنسميه اكزرسيس. غنسميه غير اكزرسيس، غتلقى اللين ديالو تحت في لا ديسكريبسيون. غتدخل لك الفيديو غتمشي ديريكت للمينوت دقيقه 4 دقائق وشي حاجه 4 دقائق ونص، غتبدا تماك واحد الاكزرسيس كاين فيه هاد لي زيليمون هادو، وغيفك هاد الاكزرسيس باش تفهم هاد اللعيبه هادي. هادشي بالنسبه لي زيليمون اللي هما اكسكلو دروا ديديكسيون، يعني هادو اللي عندك في لا ليست اون فوا كتلقاهم في الاكزرسيس راه ما كتريكوبيريش عليهم لا تي في. اخر حاجه في هاد لا فيديو اللي هي لا بيريوديسيتي ديال لي ديكلاراسيون. كما كتعرفوا في لا تي في عندنا جوج ديال لي ديكلاراسيون، كاين ديكلاراسيون مونسيال اللي انت كتكون اوبليغاتوار خاصك ديكلاري بها ملي كيكون شيفر دافير ديال ليكزرسيس ديال ان موان اللي فات عندك فات مليون ديال الدرهم، فات ولا كيساوي مليون ديال الدرهم. يعني اون فوا كيساوي مليون ديال الدرهم راه خاصك ديكلاري مونسيولمون. يعني مثلا انا ليكزرسيس ديالي زعما 2020 قرب يسالي، يعني ملي نبدا انا 2021 كنشوف لي سوسيتي اللي عندي، اي وحده فات مليون ديال الدرهم كنديكلاريها مونسيولمون، اي وحده ما فاتش مليون ديال الدرهم كنديكلاريها تريمستريال، يعني كنديكلاريها تريمستريال. كذلك ملي كتكون مثلا واحد انتربريز كتكون عندها لاكتيفيتي سيزونيير، مثلا واحد لا سوسيتي كتكون خدامه مزيان في الصيف ولا كتكون خدامه غير في الشتاء ولا كتكون خدامه مزيان غير في الربيع، ملي كتكون عندها هاد لاكتيفيتي اللي هي سيزونيير، لي سيزون ماشي بالضبط انه فوسو ديال العام، يعني يقدر ما يكونش يكون شاد الخريف والصيف ولا المهم واحد لا بيريود في العام. ملي كتكون عندك هاد لاكتيفيتي اللي هي سيزونيير كتخدم واحد المره في العام، دوك الشهور الاخرين كتكون القضيه ما محركاش كديكلاري تريمستريال. ولا ملي كيلاه كتكري لا سوسيتي، يعني ملي كيلاه كتكري لا سوسيتي بور لو بروميير اني ديالها كتكون اوتوماتيكمون ديكلاراسيون ديالها تريمستريال. بالنسبه لهاد لي ديكلاراسيون هادو
مثلا لا ديكلاراسيون مونسيال مثلا ديال جونفي كنديكلاريها في فيفري، ديال فيفري كنديكلاريها في مارس، يعني كنديكلاري بالشهر ديال الديكالاج. بالنسبه للتريمستريال يعني الشهر التريمستر الاول الشهر واحد وجوج وثلاثه كنديكلاريهم في ربعه، ربعه وخمسه وسته كنديكلاريهم في سبعه، سبعه ثمانيه تسعود كنديكلاريهم في عشره، وانت غادي على هذا الشكل هذا بالنسبه لي ديكلاراسيون. بالنسبه لاشنو باقي لنا ان شاء الله في هاد لا تي في باش نساليو لو كور. نشوفو الطابلو ديالنا نورمالمون شنو دابليكاسيون لاسييت لي طو لي ريجيم دامبوزيسيون هادشي كامل شفناه، لي ديديكسيون شفناهم ولكن باقي مكملناش، باقي خاصنا البروطا دو ديديكسيون. اللي غنساليو بروطا دو ديديكسيون غنكونو سالينا لي ديديكسيون، واشنو يبقى ليناش يبقى لينا لو رومبورسمون و لو ريفيرسمون. هادو ان شاء الله اللي نشوفهم في لا ريغولاريزاسيون دو لا تي في. ولا غادي نساليو هاد جوج ديال لي فيديو ان شاء الله 16 و 17 غنكونو سالينا لا تي في، وان شاء الله غادي نديرو واحد لابليكاسيون اللي هي تكون مشحره ان شاء الله نديروها في واحد لايف باش تكون رياكسيون مزيان، ونحاولوا نساليو ان شاء الله لا تي في باش ندوزو لير. كنتمنى انكم استفدتوا في هذا لا فيديو، الا كان لوكا ما تنساش تبارطاجي مع لي زامي ديالك، حاول تبارطاجي لو ماكسيموم باش يعمل الفائده. بون كوراج، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.